حضرة مجلس إدارة وأعضاء الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية لا فساد الكرام، حضرة ممثل مركز المشروعات الدولية الخاصة السيد ستيفن روزلند المحترم، حضرة مدير مصرف لبنان والمهجر ممثل بشخص السيدة إيزابيل نعوم الكريمة، حضرة الممولين والشركاء الأعزاء، حضرة ممثلي منظمات المجتمع المدني المحترمين، حضرة الزملاء الصحفيين والإعلاميين، حضرة الزملاء في الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية لا فساد، أهلا بكم. بداية نبدأ مع النشيد الوطني اللبناني. شكرا. أهلا بكم في حفلنا، ما حنقول ختامي لأنه هو بداية جديدة حنعتبره. بحب أدعي وبرحب بالجميع، بدعي رئيسة الجمعية الأستاذة ندى عبد الساتر فلتتفضل لإلقاء كلمتها. أهلا وسهلا فيكم جميعا على حفل الاختتام هيدا المشروع يلي نحن بالجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية بنفتخر فيه كأحد أهم مشاريع للجمعية لهالسنة، سنة 2014. هالمشروع وهو مشروع أوسع من فقط مكافحة الرشوة من خلال المجتمع الخاص، هو يندرج من ضمن مشروع تعزيز سيادة القانون في لبنان من خلال التربية المدنية. ويضم هيدا المشروع الشبكة الوطنية لمكافحة الرشوة يلي أسسناها بالجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية من سنة 2008. اسمحوا لي أحكي بالعربي النحوي. لما كانت الرشوة تشكل أحد أبرز أوجه الفساد في لبنان وحتى في العالم، حتى أنه أضحى المزج بين الفساد والرشوة أمر طبيعي، لذلك كان لابد في الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية من التطرق إلى موضوع الرشوة بشكل خاص. فعلى صعيد القطاع العام مثلا، هناك من يعتقد أنه بمجرد الحديث عن الفساد أو الرشوة ينبغي أن تتجه الأنظار نحو مؤسسات القطاع العام، ونرى الأصابع تشير نحو الاتجاه ذاته. لكن في الحقيقة إن الرشوة تبدأ من القطاع الخاص الذي هو من يمول وهو من يبادر إلى رشوة القطاع العام. لقد بلغت الرشوة في لبنان حداً أصبحت الشركات تعتبره من ضمن الكوست، من ضمن المصارفات أو كلفة العمليات التجارية. فالشركات مثلا تلحظ في ميزانياتها رقما معين أو نسبة معينة، ما بحطوا رشوة عليها، ولكن تحت مصاريف مختلفة أو إلى ما هنالك، وبالحقيقة هي ضريبة إضافية، ولكن المفارقة أن ضريبة لا أخلاقية، وبذات الوقت عم بتعودنا وتعود أولادنا وتعود مجتمعنا وتعود صانعي القرار والجميع بأنه مبدأ الرشوة ومبدأ السرقة ومبدأ الحرام هو مبدأ تبنى على أسسه المجتمعات، وبالحقيقة لا يبنى شيء، لأنه آخر شيء بتنهار المجتمعات كلها يلي بتكون مبنية على الفساد وعلى هذا النوع من اللا أخلاقيات. سوف أتطرق فقط إلى اتفاقية الأمم المتحدة لمكافحة الفساد التي انضم إليها لبنان
سنة 2009. فكان ينبغي على الدولة أن تلحظ في مشاريعها وخططها واستراتيجياتها إن وجدت ما يحارب الرشوة وما يعزز ويدعم القطاع الخاص في مسيرته للبعض من النزاهة. إن هدف الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية من خلال هذه الشبكة هو فعلا تأسيس منظمة مدنية غير حزبية تجسد أهمية مكافحة الفساد بالعمل الجماعي عبر إشراك أصحاب المصالح العليا من ذوي النفوذ. ومعنا ممثل مثلا من مصرف لبنان أو من رجال أعمال رائدين مثل مثلا مصرف بلوم أو شركات عديدة أخرى لن أسميها جميعها، بالإضافة إلى قادة من القطاع العام أيضا لمعالجة القضايا التي تتعلق بسلطة القانون والفساد المنظم والرشوة في لبنان. إن هذه الشبكة قامت منذ تأسيسها بعدد كبير من النشاطات، سوف أذكر البعض منها على سبيل المثال لا الحصر. مثلا المساهمة في تطوير شرعة أخلاقيات وإجراءات حماية كاشفي الفساد، وإطلاق المسح الأول في لبنان حول الفساد الإداري عام 2012، كما أطلقت أول مسح وطني شامل حول الفساد في القطاع الخاص سنة 2013، فضلاً عن أنها طورت سلسلة دراسات بحثت في بعض التوصيات لإعادة تشكيل قطاعات الكهرباء، البناء والضرائب، وهي القطاعات الثلاث المعنية بشكل كبير بمسائل الرشوة والتهرب من الدفع وإلى ما هنالك. هذا ونظمت الجمعية من خلال هذه الشبكة أيضاً دورات تدريبية وورش عمل مختلفة تناولت التطبيقات العملية لشرعة الأخلاقيات المقترحة وطريقة التعامل مع هيئات التفتيش الحكومية في بيروت وفي مناطق عديدة وخارجها. نحن كجمعية تعنى بالشفافية أكدنا مرارا أن مكافحة الفساد تتطلب استراتيجية فعالة تأخذ بعين الاعتبار كل الظروف المحيطة بالبيئة المجتمعية في كافة المجالات حيث تبدأ الرشوة. على سبيل المثال، وهذا أمر ربما لم نتطرق بما فيه الكفاية إليه من قبل، المنزل، التربية، الأخلاقيات داخل المنزل، كأن يقوم أب برشوة ابنه لعدم إفشاء سر ما لأمه أو شيئا من هذا القبيل. وأرى بعض الأزواج عم بيهزوا برأسهم. فعلا ليكون شوي بالجدية المطلوبة، تبدأ بالتربية، تبدأ من الصفوف الصغرى، تبدأ من البيت، من منطق الصح والخطأ، من منطق الكذب أو منطق الاستقامة وإلى ما هنالك. على كل إن احتفالنا اليوم لا يقتصر فقط على تسليط الضوء على أهمية هذا المشروع وهذه الشبكة وأبرز الأنشطة التي تضمنها، وعلى رأسها إطلاق الدليلين الأول حول الحق في الوصول إلى المعلومات وحول الفساد الإداري اللذين سوف يتم عرضهما، لكننا والأهم من ذلك في الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية وانطلاقا من إيماننا بوجود أشخاص نظيفي الكف ولديهم من النزاهة ما يجعلهم يحاربون الفساد ويكافحون الرشوة ويعززون النزاهة في حياتهم اليومية والمهنية، فارتأينا وجوب تسليط الضوء عليهم، على هؤلاء الأبطال، وتكريمهم لعرضهم التجارب التي شهدتها مؤسساتهم على هذا الصعيد، بالإضافة إلى أبرز الاستراتيجيات المتبعة داخل هذه الشركات للحد من الفساد. وإنني أغتنم الفرصة هنا للتقدم بالشكر لكل من شركة آن بوخاطر الممثلة بالسيد أنطوني أبو خاطر، وشركة فور لوجيكس الممثلة بالسيدة دونا عبيد، ومؤسسة أوبرج بيتي الممثلة بالسيدة جوزيفين زغيب. ولابد أيضا من التوجه بالشكر إلى كل من مصرف لبنان والمهجر، وخاصة مركز المشروعات الدولية الممثل اليوم بمسؤول البرامج في منطقة الشرق الأوسط السيد ستيفان روزنلاند،
على دعم هذا المشروع وعلى دعم نضال الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية في لبنان. وأخيراً وليس آخراً، أتوجه بالشكر إلى كل من ساهم في إنجاح هذا المشروع وهذا الحفل، ومن أعضاء المكتب التنفيذي في الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية، ولن أسميهم لأنه كتار. شكراً لكل فرد من الجمعية اللبنانية لتعزيز الشفافية وأعضائها وأعضاء مجلس الإدارة الكرام على إنجاح هذا المشروع. يا أهلا وسهلا. شكرا مات. نبقى الآن مع كلمة ممثل مركز المشروعات الدولية الخاصة السيد ستيفان روزلند، فليتفضل. Well, good evening, ladies and gentlemen. My name is Stephen Rosenlund. I'm a program officer with the Center for International Private Enterprise, and I'm responsible for all of SIPE's programmings and partnerships here in the Levant. And we have active programs, obviously, here in Lebanon, in Syria, and Palestine, and in Jordan, which I oversee. And it's a great privilege to be with all of you this evening. SIPE is a nonprofit, non-governmental organization and an affiliate of the U.S. Chamber of Commerce based in Washington, D.C. SIPE's mission is to strengthen democracy around the world through private enterprise and market-oriented reform. Our mission is premised on the belief that vibrant democracies require free enterprise and the civic participation of all segments of society, including the private sector. To fulfill our mission, we provide technical assistance and other support to civil society organizations seeking to advance their own reform-related objectives. Our partners include independent chambers of commerce, business associations, and economic think tanks, among many other types of organizations. Those partnerships focus on, again, among other issue areas, corporate governance, legal and regulatory reform, business association development, women's economic empowerment, entrepreneurship ecosystem building, and of course, combating corruption. In our 31 years of experience, SIPE has conducted over 1,300 such programs in over 100 countries around the world. SIPE has had the privilege of supporting LTA since 2003 in its work to advance the rule of law and combat corruption here in Lebanon. In carrying out its mission, LTA plays a key role in strengthening corporate and democratic governance, convening needed dialogue and debate surrounding reform-related issues of national concern, and expanding the space for citizens to participate in policymaking. In our view, LTA, through Laban, of course, and also through other LTA initiatives such as LALOC, the Lebanese Advocacy and Legal Advice Center, plays a key role in increasing awareness among citizens and businesses of their rights, especially small and medium enterprises, so that they're better equipped to resist corruption themselves. Through Laban, LTA also empowers citizens to collectively advocate for their rights. In any society, citizens must understand their rights and have the opportunity to participate in organizations and institutions that can advocate for accountability through the rule of law. The private sector especially must have a strong voice in advocating for reforms that will help curb corruption. Corruption exacerbates inequality and poverty, increases the cost of doing business, distorts market economies, and discourages aspiring entrepreneurs. Ultimately, corruption, including bribery, of course, as a major form, threatens the legitimacy of democratic institutions and undermines economic development, which is why SIPE views LTA's and Laban's determination in the fight against corruption is so vitally important. As I see it, Laban provides a forum for diverse constituencies from the private sector, public sector, and civil society to come together and advance shared solutions to some of Lebanon's most pressing problems, as identified by its own members.
That's the beauty of collective action. A strategic approach to mobilizing the business community and other segments of society in order to fight corruption together. SIPE's experience in numerous countries around the world shows that when the members of a network like Laban come together and unite around common principles and pursue a shared agenda with one voice, they're more effective than when they work separately. Certainly each firm and organization and public entity that's a part of this network is taking leadership individually in adopting enhanced internal governance practices and pursuing reforms in your own areas of specialization. And that's a great thing. It's very important. But meanwhile, your collective efforts enable you to aggregate your impact and bring about larger institutional changes that transcend any one organization or sector. Sustainable solutions to corruption require such an institutional approach that is not based on blaming individuals, but through a process of raising awareness, evaluating costs, exposing legal and regulatory inefficiencies, developing alternatives, and ultimately advocating for change. This also involves reducing the opportunities and incentives for corruption on both the supply side and the demand side, both the public sector and the private sector. Your materials which have been distributed this evening include a publication from SIPE, which provides some inspiring case studies of this collective approach to combating corruption that's oriented in institutional reform. And I'd invite you to certainly review them. And there are a number of other inspiring examples on our website based on the partnerships that we've had over 31 years, which I'd also invite you to visit. And I'm always happy to speak by telephone with any of you or correspond with any of you who may be looking for resources or examples of this type of collective action approach in other parts of the world. So as you build upon the solid work that's already been done by this network, I'm confident that we'll be including Laban among the successful examples of effective collection action that will inspire our peers in other parts of the world. On behalf of SIPE, thank you to LTA and to all of you for your hospitality, your partnership, and your friendship over the years. And thank you for all the great work that you do for Lebanon. Thank you, Stephen. نبقى مع عرض للدليلين حق الوصول إلى المعلومات والفساد الإداري مع الأستاذ الباحث داني حداد، فليتفضل. مساء الخير مرة جديدة. أنا اسمي داني حداد، أنا الكاتب والشخص اللي اشتغل على الدراستين بمساعدة فريق عمل LTA وسايب أكيد. رح أحكي اليوم عن دراستين، أول دراسة عن حق الوصول للمعلومات، وثاني دراسة عن الفساد الإداري وكيف نحن من هذا الفساد قدرت الشبكة اللبنانية لمكافحة الرشوة تبني استراتيجيتها الوطنية لمكافحة الفساد. البرزنتيشن تحضرت بالإنجليزي بس أنا رح أحكي بالعربي. حضرتها بالإنجليش لأنه كانت مستوحاة من الدراسات اللي انشغلوا أساساً هن باللغة الإنجليزية. شكراً أيمن من البداية. أهلا وسهلا فيكم وشكراً للجميع. مثل ما شفنا قبل شوي عنوان الحفل كان الحفل الختامي لمشروع. أنا بعتقد إنه اليوم نحن ما عم نختم مشروع، نحن عم نبلش مشروع جديد. نحن عم نعرض نتائجه هلا هو بداية لعمل الشبكة الوطنية لمكافحة الرشوة. بالشبكة الوطنية تحضر عدة اجتماعات، بهالاجتماعات كانت عم تطرح عدة أفكار. كيف معقول نبلش؟ عن شو بدنا نشتغل؟ شو المواضيع المفروض نركز عليها؟ إذا نحن بدنا نشتغل عن الفساد لازم يكون عنا معلومات نستند عليها وعلى أساسها نبني الخطة الاستراتيجية لسنتين 3 عمل لقدام. من هالمنطلق انحكى هل بنعتمد على المؤشرات الخارجية؟ هل بنعتمد على المؤشرات الداخلية؟ شو فينا نعمل؟ كان التفكير آخر شيء إنه ينعمل استقصاء رأي ينحكى فيه مع القطاع الخاص، لأنه استراتيجية هي
من القطاع الخاص وللقطاع الخاص. بهالإطار انعمل الدراسة، هي استقصاء عن مستوى الفساد اللي عم بيواجهه القطاع الخاص يومياً بس يتعامل مع القطاع العام. يعني إذا إحدى الشركات بدها تروح تسجل الشركة، بدها تسجل كهرباء، بدها تسجل مي، بدها تركب خط تليفون، إذا هن عم بيواجهوا رشاوى بمعاملاتهم اليومية. اجت الدراسة الأولية اجت الدراسة الأولوية تتأكد إنه مستوى الفساد كتير عالي. من نتائج الدراسة الأولية انبنت استراتيجية أدت لنشتغل على الموضوع الثاني، هو موضوع الحق للوصول للمعلومات. جينا قلنا هالأرقام العالية لمستوى الفساد، ليه عم بيصير هالقد فساد بالمؤسسات العامة؟ ليه نحن عم نضطر نرتشي؟ ليه نحن عم نضطر ندفع مصاري؟ ربطنا هذا الموضوع بغياب الحق للوصول للمعلومات. جينا قلنا رح نبني استراتيجية ورح نشتغل كمان على ذات المستوى على موضوع حق الوصول للمعلومات. نشتغل على دليل بخبر الشركات شو إفادة إنه يكون في عنا قانون لحق الوصول للمعلومات وشو أهميته بالنسبة للشركات، حتى ما نكون سلبيين بالمطلق إنه ما في عنا قانون بلبنان. عملنا دراسة تقييمية للواقع الحالي وشو مفروض ينعمل تا نطور هذا الواقع. بهذا الإطار انعملت دراستين. أول دراسة إذا بنشوف الكتب فيها أرقام عن مستوى الفساد بلبنان، فيها معلومات عن أسباب الفساد واقعه، وفيها معلومات عن كيف نحن أخذنا هالمعلومات ومنها بنت استراتيجية الشبكة الوطنية، وهي رح بلش فيها. شو كانت الأهداف؟ مثل ما قلنا استقصاء الفساد، معرفة مستوى الفساد بلبنان، شو أسبابه، نحط الخطة الاستراتيجية، نحدد القطاع الخاص شو بده. يعني ما جينا أخذنا مؤشر مدركات بشكل عام، جينا قلنا هذه الدراسة لكم ومنكم نحن بدنا المعلومات مش من حدا ثاني. كيف انعمل الاستقصاء؟ بال 2010 LTA عملت أول مسح عن مستوى الفساد بالقطاع العام. كانت الدراسة صغيرة، شملت منطقة بيروت. بمنطقة بيروت تم تحدث مع 250 شركة. ايش النتائج على مستوى بيروت؟ بالمشروع الجديد انحكى انه لازم تتطور الدراسة وتشمل كل لبنان. كرمال هيك انحكى مع 800 شركة بلبنان، قسمت على كل القطاعات الصناعية، التجارية، الخدماتية، السياحية، قسمت على 5 مناطق بلبنان، ما شملت بس بيروت، شملت القطاع، شملت الشمال، شملت كل مناطق لبنان تتكون شاملة وارقامها أكثر. شو كانت النتائج؟ هالنتائج بتعكس القطاع الخاص. يعني شو انتم بتشوفوا مستوى الفساد بلبنان، شو بتعتبروا اسبابه وشو هي نتائجه؟ 80% من الشركات تعتقد انه الفساد اخر سنتين زاد بلبنان. 89% بيعتبروا انه الفساد عنده سلبيات على مستوى قطاع الاعمال. 89% بيعتبروا انه الحكومة تدار وفق المصالح الخاصة للسياسيين. 90% أكدوا على أهمية العلاقات الخاصة عند أي معاملة بدها تجريها القطاعات الخاصة. يعني عندنا اتصال، عندنا معارف، بنخلص المعاملة بسرعة. ما عندنا معارف حبينا نفوت نحن بالإجراءات القانونية بدها تطول وتطول وتطول إلا إذا نحن ارتشينا تنسرع المعاملة. 50% من الشركات أقروا إنه هن عم يدفعوا رشاوى كرمال يسهلوا معاملات. أسباب الفساد من خلال الاستقصاء قسم ل4.
اسباب السياسيه، اسباب الحكوميه، اسباب الاقتصاديه والاسباب الاجتماعيه. اكيد ما رح ارجع لها، كلكم بتعرفوها، ونحن فايتين بتفاصيلها الكتاب، بهمنا اكثر الحديث عن الاستراتيجيه. هلا بسرعه بالدراسه كمان بالاستقصاء طلبنا من الشركات الخاصه تحدد مين اكثر مؤسسات فساد لمين اقل وحده بيعتبروها فاسده. انظف مؤسسه هي طلعت المؤسسه العسكريه، هي بتتوافق مع مؤشر شفافيه القطاع. يعني نتائج الاستقصاء توافقت تماما مع نتائج شفافيه القطاع العسكري اللي بتطلقه كمان الجمعيه كل سنه بشباط، لاكد انه القطاع العسكري بلبنان هو انظف قطاع بين المؤسسات العسكريه بالمنطقه العربيه وفق معايير معروفه. المنظمات المجتمع المدني ثاني انظف مؤسسه، القطاعات الدينيه، القطاع الخاص، التعليم، القضاء، الشرطه، الاعلام، الجمارك، القطاع العام، الادارات العامه، الاحزاب السياسيه ومجلس النواب، يعني بيعنوا فيه النواب، هن بيعتبروه اكثر قطاع فاسد، يعني انتم بتعتبروه هو اكثر قطاع فاسد كقطاع فاسد. هلا كمان تحدد شو هي اشكال الفساد من خلال المعاملات، من خلال اكيد اسباب الفساد هي اللي نحن عم نشوفها بحياتنا اليوميه، يعني السماح بدخول ادويه فاسده، السماح بدخول اغذيه خالص ترمى، كلها هيدي هي اللي القطاع الخاص بيومياته كان عم يكتشفها. يعني عم بيقولوا انه في عالم عم تدفع تفوت ادويه مزوره، عالم عم تدفع كمان تفوت اغذيه فاسده على لبنان، هيدي كلها من نتائجها نحن عم نشوفنا بحياتنا اليوميه، مش بالكهرباء، مش بالمي، كل المشاكل اللي عم نعاني منها. كمان ارقام نطلع منه بسرعه، 65% دفعوا رشاوى بالشركات تيسهلوا معاملاتهم، 61% تيسرعوها، 25% كانوا اصلا يأسرين وما عندهم غير حل من الاول، ما عملوا شيء دغري دفعوا، 25% منهم دغري دفعوا كمان يسهلوا وما يضيعوا وقتهم. 43% كانوا صار عندهم خبره كافيه انه يعرفوا قد ايه لازم يدفعوا له، يعني اذا اجى السمسار، اذا اجى مين ما كان، ضرائب، صاروا يعرفوا قد ايه بيدفعوا. 43% صار عندهم تاكس، صار عندهم ليست انه هيدي هي نحن لازم ندفعها لهذا الشخص على هيدي المعاملات. كمان بالكتيب ببين لكم انه القطاع الخاص لجأ للرشوه بالقضاء، بالضرائب، بتسجيل الاشغال، بتسجيل المعاملات، بقطاع الكهرباء، بالمياه، بالتليفون، بتسجيل العقارات، بالملكيه الفكريه. هيدي المجالات اللي القطاع الخاص اضطر انه يدفع فيها رشاوى كرمال يسهل معاملاته. هلا مثل ما قلنا هيدي النتائج شو عملت؟ ساعدتنا انه نبني استراتيجيه. الاستراتيجيه من شو تضمنت؟ اوكي، هلا الاستراتيجيه اللي وضعتها الشبكه الوطنيه لمكافحه الرشوه باعتقاد الشبكه واللجنه التنفيذيه انه اول هدف بده يكون بالنسبه للشبكه هو تعزيز الشفافيه، تحسين الوضع الاقتصادي بلبنان، زياده المنافسه بالاسواق. كل الاستراتيجيه انوضعت لتعزيز دور القطاع الخاص وتحسين دوره بالمجتمع من خلال المعاملات اليوميه ومن خلال زياده الارباح، من خلال التفاعل مع الزبائن. ايمن طبعا كيف انبنت استراتيجيه؟ جينا قلنا قبل شوي في الاسباب السياسيه اللي كلنا بنعرفها بلبنان. هيدي المعلومات رح تشوفوها بالكتيب هي اجوبه القطاع الخاص على اسباب الفساد بالقطاع السياسي، هي منا تحليلات الشبكه، هي شو قالوا 800 شركه، هيدي خلاصه اقوال نحن اخذناها مثل ما هي. اسباب الفساد على المستوى السياسي المرتبطه بالقانون الانتخابي، مرتبطه باعاده انتخاب الطبقه السياسيه هي ذاتها، مرتبطه بكل الاسباب السياسيه اللي نحن بنعرفها. اخذنا هيدي النتائج مستوى الفساد على القطاع السياسي وجينا حطينا الحل تبعه. اذا بتعرف اكيد ما راح اعددهم كلهم، بس جينا قلنا
اذا بدنا نكافح الفساد على مستوى القطاع السياسي بدنا نشتغل على مستويين، اول مستوى هو المستوى التشريعي وثاني مستوى هو المستوى الاداري. المستوى التشريعي اذا بدي احكي بشكل عام بسرعه، اول بند هو وضع قانون لحمايه كاشفي الفساد، وضع قانون عن الفساد بشكل عام لمكافحته بلبنان، وانشاء الهيئه الوطنيه لمكافحه الفساد اللي هي بتكون مرجع لكل المؤسسات الخاصه اللي بتواجه فساد الادارات العامه انه تلتجئ له وتراجع المؤسسات. اكيد الحديث عن وضع قانون انتخابي عادل بيرجع بعيد انتاج طبقه سياسيه جديده بتشتغل لمصالح المواطنين، ما بتعيد انتاج نفسها بنفسها وبترجع بتعيد انتاج ذات الطبقه وندخل ضمن اطار العائليه السياسيه. حكينا عن موضوع السريه المصرفيه، حكينا عن موضوع تعديل قانون ضريبه الدخل للحد من التهرب الضريبي، اكيد كل نقطه من النقاط تفاصيلها موجوده بالكتيب وفينا نحكي فيها كمان. على مستوى الاداره العامه اكيد اعاده هيكله الاداره العامه، اعاده تنظيمها، رفع المعاشات، كودرين الموظفين، ادخالهم على اساس الخبره وعلى اساس الكفاءه مش على اساس المحسوبيه والمعارف الشخصيه. ثاني موضوع جينا قلنا اثار الفساد الاجتماعيه على مستوى المجتمع كمان كقطاع خاص، كانت هيدي التحاليل اللي انتم وصلتوا لها وهيدي الاسباب اللي خلت انه الفساد بالمجتمع هيدي نتائجه انهيار المجتمع، احباط للمواطنين، هجره، كل هالمشاكل الاجتماعيه اللي نحن بنعانيها هي اسباب فساد. بس شاب يتخرج بالجامعه ما يلاقي، او صبي يتخرج بالجامعه ما يلاقي شغل، بيدخل مرحله احباط. بالمدارس اذا ما في مناهج تعليميه بتعلم كيف بيكون الشفافيه وبتعلم كيف تكون مساءله وبتعلم شو معنى الفساد، كمان كله هذا بيؤدي لانهيار المجتمع. شو الحلول عم بيطرح الشبكه؟ التعاون مع المدارس لادخال منهج مكافحه الفساد ضمن المدارس الرسميه، وضع مدونات اخلاقيه تعتمد بالقطاع العام، تعتمد بالشركات، تعتمد بالمدارس ضمن هذا الاطار، والتعاون مع اكيد وزاره التربيه. اثار الفساد على مستوى الاقتصاد والاعمال كمان عددتوها، بتحد من المنافسه، بتحد من منافسه لبنان على بتحد اول شيء من منافسه لبنان على المستوى الخارجي، اكيد بصير الانتاج اللبناني ضعف بكثير من الانتاج الخارجي، شيء بيمنع انه نحن نصدر لبرا. عندها مشاكل على مستوى تصريف الانتاج على مستوى الداخلي، اذا البضاعه ما عندها معايير محدده بينبسطوا بيقولوا ساتيسفاكت برودكتس مش موجوده. هلا شو وضعت الشبكه حلول؟ الشبكه عم تطرح بشكل عام، اكيد بيرجع يفيد بتفاصيل وضع خطط للحد من الفقر بلبنان، لتعزيز فرص العمل على مستوى القطاع الخاص وغيرها من الحلول، منها كمان رفع معاشات الموظفين بالقطاع العام. فهلا بنكون خلصنا من اول دراسه اللي حكينا فيها عن استراتيجيه اللي وضعتها الجمعيه على 3 اطر اساسيه: مكافحه الفساد على مستوى القطاع السياسي، مكافحه الفساد على مستوى القطاع الاجتماعي، مكافحه الفساد على مستوى قطاع الاقتصاد والاعمال. هذه الخطه اللي تشتغل عليها الشبكه، كرمال هيك كنت عم بقول انه لو اليوم ختام مشروع، بس هو اكيد بدايه تعاون مرحله جديده تتطبق فيها الاستراتيجيه. ننتقل على الدراسه الثانيه اللي بدي اعرض فيها عن قانون حق الوصول للمعلومات بلبنان. بس بدي اقول لكم انه امبارح كان اليوم العالمي للحق الوصول للمعلومات. هذا الحق اللي عم تطبقه 100 دوله بالعالم، بس للاسف بالمنطقه العربيه ما في الا 3 دول، هي الاردن واليمن وتونس. القوانين موجوده بس التطبيق صفر. في دول مثل لبنان، مثل مصر، مثل المغرب، مثل ليبيا حضرت مشاريع قوانين ونحن رح نحكي عنها. هلا جينا قلنا ليه القطاع الخاص بده يستفيد من حق الوصول للمعلومات؟ شو بهمه؟ ليه نحن عم نتوجه للقطاع الخاص؟ ليه القطاع الخاص مش غيره؟ لأنه القطاع الخاص هو القوة الاقتصادية الرئيسية بالبلد.
بعد الأرقام السريعة بتأكد هذا الشيء. الشركات الصغيرة والمتوسطة الحجم هي 97% من القطاع الاقتصادي اللبناني. الشركات الصغيرة والمتوسطة الحجم بتوظف 51% من اليد العامة بلبنان. القطاع المصرفي الاسيتس او الموجودات عنده بتمثل 368% من الناتج المحلي، و82% من المؤسسات الصغيرة ومتوسطة الحجم هي شركات عائلية. فمن هون بما انه انتم القطاع الاقتصادي الاكبر، فاذا اقر قانون حق الوصول للمعلومات رح تكونوا اول قطاع رح يستفيد منه. كيف بدكم تستفيدوا منه؟ هون السؤال الكبير. لحديت هلا بلبنان ما في عندنا قانون، بس حبيت اقول لكم انه تحضر مشروع بال 2009 صار له 5 سنين عم يتنقل من لجنه للجنه، لاخر شيء بال 2014 بنيسان الماضي وصل للجمعيه العموميه لمجلس النواب. خلال التصويت رئيس مجلس الوزراء استاذ تمام سلام طلب سحب المشروع عن جديد تيرجع يدرسه. يعني اذا بدكم بتقولوا اول 5 سنين راحوا على الفاضي، هلا رجعنا بمرحله 5 سنين ثانيين يمكن وقت. هلا هذا القانون اذا اقر ولابد ان يقر، شو رح يستفيد منه؟ القطاع الخاص رح يستفيد منه من خلال بيساعدوا على اعداد دراسات تقييميه للواقع الاقتصادي بلبنان، بس نحن نحصل على معلومات اقتصاديه، معلومات عن الماليه العامه بلبنان صادره عن الهيئات المختصه، نحن بنقدر على اساسها نبني معلوماتنا ونبني دراساتنا اذا نحن بنستثمر بلبنان او ما بنستثمر بلبنان. هيدي اهميتها للقطاع الخاص.